زميلنا مينا ماهر من ملعب المباراة مع مستر باتريس كارتيرو المدير الفني لنادي الزمالك، بنقول له ألف مبروك يا مينا، ويعني اسأله بقى أنت الأسئلة اللي أنت عايزها، ولكن طبعا تحياتي الكابتن أحمد عبد الحليم وكابتن أحمد عيد وكابتن جمال حمزة، وتحياتي وألف مليون مبروك. اتفضل يا مينا. بجد تحياتي لحضرتك يا كابتن طارق مره اخرى، ولكل متابعي ومشاهدي قناه نادي الزمالك في كل مكان، والكباتن الكبار في الاستوديو. مبروك، الف مبروك، فوز مستحق على فريق نادي الاسماعيلي بهدفين مقابل لا شيء. يسعدني ويشرفني يكون معايا المدير الفني نجم المباراه مستر باتريس كاترون. يعني في البدايه برحب بيك والكباتن في الاستوديو بيرحبوا بيك على شاشه قناه نادي الزمالك. يمكن خصم صعب في ملعب، يعني يمكن دايما مباراه الاسماعيلي على ملعب الاسماعيلي بتكون مباراه صعبه جدا، ولكن قدرنا بالروح والعزيمه والاصرار نعمل كامباك ونحافظ على الدوري ونكسب مباراه مهمه جدا. Bah oui, c'est sûr que jouer ici à Ismaili, c'est un match très difficile. Nous on ne joue pas sur terrain neutre, hein, on joue chez l'adversaire. Donc venir gagner ici, c'est déjà une belle performance. C'est la première des choses. أول حاجة عايز أقولها طبعا اللعب هنا في الإسماعيلي صعب، إحنا في فرقة تانية بتلعب الإسماعيلي في أرض محايدة، إحنا بنيجي نلعب هنا فالموضوع طبعا مش سهل، وبتلعب فرقة جامدة كمان، فهو مبسوط جدا من المكسب هنا. Ensuite, c'était important pour nous de gagner, de retrouver nos valeurs. C'est ce que j'ai aimé ce soir. On a retrouvé des valeurs de qualité de jeu, mais surtout d'état d'esprit. On a été très solide, on a concédé peu d'occasions. Et au niveau offensif, on a su faire la différence sur la fin de match avec beaucoup de qualité. مبسوط جدا ان احنا يعني قدرنا نرجع للريتم والكواليتي بتاعتنا والروح القويه بتاعتنا والروح القتاليه بتاعتنا. دفاعيا ما جاش علينا فرص كتيره، كنا يعني ورا مقفلين كويس وجامدين ورا. هجوميا قدرنا نعمل الفرق ونجيب جوان في الاخر، فهو راضي جدا عن الاداء. يمكن اكيد كان في سؤال لكل عشاق جماهير نادي الزمالك، البدايه المختلفه في الشوط الاول، يعني يمكن كان في اكتر من تغيير مفاجئ او في بعض المراكز، ده طبعا يعني هل كنا الفتره اللي فاتت بنشتغل على تجنب الاخطاء، ده ليه علاقه تجنب الاخطاء ولا هي استراتيجيه او تكتيك جديد بيجرب مستر باتريس كارتيرون اللجوء ليه المباراه القادمه؟ Je dirais qu'il y a certains joueurs de l'équipe qui ont souffert du dernier match et cette défaite assez incroyable où on a raté notre match. Donc j'ai voulu mettre du sang frais, des joueurs qui avaient quelque chose à gagner, pas des joueurs qui avaient encore la tête à ce derby perdu. هو النهارده كان عايز يخلي الفرقه دم جديد، وبقى لاعب يعني لعيبه لسه عندها حماس انها تثبت حاجه، بدل من لعيبه كانت لسه في تفكيرها في الماتش اللي فات، ولسه الماتش اللي فات كان صعب، كان تاثيره علينا كلنا طبعا يعني شديد، فكان عايز يخرج الفرقه من الحاله اللي كانت موجوده من الماتش اللي فات، فاختار ان هو النهارده يلعب دم جديد. يعني يمكن الشوط الثاني كنا شايفين بشكل ثاني لما المسلوسي رجع يلعب باك رايت، وكمان نزل اللعيبه، نزل اوباما، طريقه اللعب اختلفت. عمر السعيد يمكن نزل جاب هدف، هل ده بياكد فعلا كلامه ان هو في بدايه المباراه كان بيحاول فعلا يعمل زي بينزل دم جديد للفرقه، بس مع رجوع الطريقه التشكيل لطبيعتها ادى الى ان الزمالك قدر يفوز بالمباراه؟ Vous savez, on a trois matchs en six jours à jouer, premièrement. Et deuxièmement, c'est, comme je l'ai souvent fait, c'est simplement montrer que tous les joueurs sont importants dans l'effectif et que sur une saison, on a besoin et on aura besoin de tout le monde. Même si parfois, les joueurs n'aiment pas, mais pour moi, c'est la seule façon de garder une dynamique de groupe et de garder un bel état d'esprit. هو بيبين يعني محتاج لعيبه على اعلى مستوى، لعيبه كتيره، مش لعيب واحد اللي هيفضل شاغل مركز واحد الموسم كله، فالنهارده بيبين ان هو عنده ثقه في المجموعه كلها، مش في لعيبه بعينها. النهايه يمكن جماهير نادي الزمالك، يمكن الخساره اللي فاتت كانت غريبه عليهم او يمكن مفاجاه، 25 مباراه بنكسب بشكل مستمر وتيجي دروب مره واحده، فهل ده كان بيتكلم فيه مع اللعيبه ازاي؟ واخيرا لازم يوعد جماهير نادي الزمالك بان اللي جاي اكيد اكيد احسن من كل اللي فات. Oh ben je veux dire, ce match-là, on peut le jouer 100 fois. Jamais il peut se passer ce qui s'est passé. Avoir aussi peu de réussite sur un match où on s'est créé plus d'occasions que l'adversaire, mais ça a été un match incroyable. On a fait un nombre d'erreurs trop important pour que ce soit vrai. Voilà, on a connu un jour noir, terriblement malchanceux. C'est comme ça, ça arrive. Le plus important, c'est la régularité. On a su être performant sur la régularité la saison passée. Il faut qu'on fasse de même cette saison. بيقول طبعا كان يوم صعب، بيقول لك يعني كان يوم اسود، انت ما عملنا غلطات كبيره جدا، وهجوميا يعني جالنا فرص وخلقنا فرص اكتر من الخصم، بس كان عندنا نسبه نجاح ضئيله جدا،
اهم حاجه الاستمراريه والنجاح على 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 مده طويله. ده اللي عملناه الموسم اللي فات ده، ناخد بيه الدوري، وده اللي ان شاء الله بنعمله السنه دي. طبعا بنشكره والف مبروك، ميرسي سيتخي جنتي. شكرا كابتن طارق. ده كان لقائي مع مستر باتريس كارتيرون، اللي طبعا سالناه اسئله كتير، من اهمها علامات الاستفهام في الشوط الاول. يمكن كل المشجعين وحضراتكم لاحظتوا بوجود تغييرات وفي عليه علامات استفهام، ولكن مع الشوط الثاني رجع الثاني بطريقه لطبيعتها، والزمالك ادى اداء قوي وقدرنا الحمد لله نفوز هنا في استاد الاسماعيليه على فريق نادي الاسماعيلي بهدفين مقابل لا شيء. كلمه ليك يا كابتن طارق، تفضل. يا مينا طبعا بشكرك شكرا جزيلا على هذا الحديث، واسئلتك الحقيقه تقريبا انت قلت كل اللي احنا كنا عايزين نقوله مستر كارتيرون الحقيقه من الاسئله اللي انت قلتها. بشكرك شكرا جزيلا على هذا التقرير وهذا اللقاء وهذه الاسئله اللي هي لمت كل حاجه، وسال في كل شيء الشارع الزملكاوي بيسال فيها كابتن. ويا طارق بص، هو الراجل قال لك بشكرك يا مينا شكرا جزيلا.